لمين الأكاديمية دي؟ عندي فكرة كويسة، يبقى لازم أعرف الجمهور بتاعي. فكرتك مش لكل الناس، ما ينفعش فكرتك تبقى كل الناس. أنا عندي حماس وعايز أعمل أكاديمية واثنين وثلاثة، فأنا أعمل أكاديمية تنفع الأطفال، تنفع أولياء الأمور، تنفع الناس كلها. ده مش هيحصل ومش هتعرف ولا العميل بتاعك هيقتنع. فأرجوك لو سمحت ركز في الجمهور بتاعك كويس جدا. الأكاديمية بتاعتك والفكرة بتاعتك انت عايزها لمين؟ مش لكل الناس، صح كده؟ طيب جميل جدا. هل ببني الأكاديمية للمبتدئ ولا المتخصص ولا للطلاب ولا؟ هنا في جزء مهم جدا. الجمهور بتاعك هو كبير جدا، يعني في عندك جمهور مباشر وفي عندك جمهور غير مباشر. يعني في واحد رفيق رحلتك كلها، وهيجي هنا واحنا بنتكلم على العملاء هنشرح الكلام ده بشكل مفصل جدا في الجزء الاستراتيجي بقى. ولكن هنا انا عايز اقول لك حاجه، نبذه بسيطه، ان العميل بتاعك الاولي هو رفيق نجاحك. يعني مثلا لو انا بتعامل مع الاطفال بشكل مباشر، بعمل اكاديميه خاصه بالاطفال. اكاديميه خاصه بالاطفال، مين هم العميل المباشر بتاعي؟ مين هو شريك نجاحي؟ طبعا اللي هيقول الاطفال هو غلطان. امال مين العميل بتاعي المباشر؟ هو ولي الامر. ولي الامر هو العميل بتاعك المباشر، لان هو اللي بياخد قرارات خاصه بالاطفال. لذلك فانت لازم تركز جدا في الجمهور بتاعك وهتبنيه ازاي وهيتكون من ايه. طيب عندنا بقى جوه الجمهور بتاعك صفات. عندنا مثلا ولي امر مبتدئ، عندنا ولي امر متخصص، عندنا اصناف داخل الجمهور بتاعي. تمام، هتيجي تفصيليا بعد كده، ولكن خليني اقول لك ان في الاخر انت محتاج تحدد الجمهور، علشان خاطر ده هيحدد لك بعد كده المحتوى، هيحدد لك التسعير، وهيحدد لك التسويق. وانا بخاطب راجل كبير غير وانا بخاطب طفل صغير، وانا بخاطب بنت غير وانا بخاطب راجل. كل واحد ليه طريقه خطاب معينه. وانا بعمل اكاديميه خاصه بالنساء، اكيد التسعير هيبقى مختلف عن اكاديميه خاصه بالرجال. اني ازيد دخل السؤال ده ليكم، واللي مش عارف يبعت لي. بس كل واحد ليه طريقه معينه لازم تناقشوا فيها.